شوية. التليفون رقمه. يلا هسه الان. مرحبا اخواني، مرحبا اخواني الاسرى، مرحبا اخواني الاسرى، تحياتي لكم جميعا. بالنسبة كنا اليوم مظاهره قوية، كنا قبال رئاسة الوزراء، فاجانا مستشار وقعدنا هسه وبقت المحاضرات كلها بالفنادق وبالكاظم لين باش على اساس نرجع الاعتصام. للاعتصام. فاجانا المستشار فقال لي شنو قصة؟ قلنا له كيف؟ كان يقول تجوني بالليل. رحنا احنا حوالي 10 نفرات، رحنا مثلنا الاسرة كلها، مثلنا اسره العراق كله. قعدنا ويا الاستاذ قاسم عطا واتصال وياه. كانت عندنا عقده الحشد الشعبي، هي مو عقده بس كانت شوية متاخرة. فالاستاذ قاسم عطا اتصل بمدير الحشد الشعبي زي الاستاذ حسين بالتليفون، حل لنا الشغلة، قال له العدد كملته مباشر راح ارسل كتاب. استاذ قاسم عطا اتصل بمدير حقوق الانسان، قال له استاذ باشر تروح بنفسك، تروح المدير هيئة الحشد الشعبي وتاخذ الكتاب مال الاسرى. قال له خوش الساعة بالوحدة باشر مدير حقوق الانسان يروح الاستاذ حسين ابو الحشد الشعبي، وقضيتنا انتهت بكتب رسمية واضحة وصريحة ورسميه وشرفنا قانونية 100%. وجزاكم الله خير. المحافظات البايتين بالبغداد خير يرجعون محافظاتهم. تحياتي للجميع. خلينا شوية مثل ما تفضل ابو بنين، جزاه الله خير اشهب، وبقى شغله واحدة، مستشار رئيس الوزراء اللي هو سيد قاسم عطا، هذا اكبر مستشارين رئاسة نور المالكي، قال انا بنفسي راح اروح يوم الاحد وزارة الدفاع واخليه يرفعون المعاملات وانهم معاناتكم. واحنا اليوم هاي العملية كلها نتاج هاي المظاهرة، هاي من نتاج المظاهرة اليوم. قال احنا شفنا المظاهرة اليوم وتعاطفنا وياكم تعاطف، احنا دولة القانون تعاطفنا وياكم واجينا. هاي حاله انسانيه، لا نريد انتخابات ولا نريد انكم تنتخبونا، ولكن هاي حاله انسانيه. لان شفنا هاي الشيبة تعبانين مظاهرين ومعتصمين بالشمس، فاحنا ودينا مبعوثين وان احنا وياكم ان شاء الله الى ان ننهي مشكلتكم. واحنا مصرين احنا ونور المالكي بانهاء هاي القضية ان شاء الله باقرب وقت. ان شاء الله. وهاي ان شاء الله انجازات المظاهرة. شكرا لاخوتنا اهل الشطه واهل الناصريه واهل البصرة. واهل البصرة واهل العمارة وكل المحافظات اللي طلعوا، كل محافظة طلعت نشكرهم، اهل غيره واهل حمية وما عزوا انفسهم علينا وطلعوا ويانا وبارك الله بيهم، وان شاء الله نيته صافية. وهاي المظاهرة طلعت بنجاح، هاي المظاهرة طلع لها نتائج باهره، وان شاء الله هاي المظاهرة الخاتمة وينتهي كل شيء بعد. وان شاء الله عليها راس ما يبارد. ان شاء الله. يا برد في قلوبنا. عايز اقول كلكم الابطال اللي بقوا هناك، المثابرين بقوا هناك. بارك الله فيك يا اخوي، شكرا جزيلا، توفيق ان شاء الله. الجميع ان شاء الله. هذه راد اضاءه قوية حتى ابين، ما ابين. يا اي والله. بس علي ها. بس مباشر علي من هذا. هاي على انا ومطي الجماعة البارزين مطيهم. يعني مو على اليوتيوب. لا لا، مو على اليوتيوب. نشره نشره. نشره عادي. نشره على الفيس. نشره صح، نشره. نشره على الفيس. هو على الفيس، هو على الفيس. يا الله يا الله، هي هاي الخلاصة مال المظاهرات اليوم، هاي النتائج. شكرا لكم المستمعين والى اللقاء. جماعة يا ولد، جماعة ترى ما حد بقى بلغناهم.